بروسيسور كومباتيبلتي مود هلا رح نيجي نحكي عليها مع السبورت مع اللايف مايجريشن رح نحكي عليها. صار عندنا امبروفمنت في البرفورمنس من جهه امبروفز هاو الميموري مانجمنت بتصير في الهايبر في. عندي امبروفمنت على النتورك على مستوى التي سي بي ابلودنج، انه يخلي جزء من عمليه البروسيسنج للنتورك تي سي بي تصير على النتورك كارد. النتورك كارد نفسها تطورت، صار في عندنا شيء اسمه فيرتشوال ماشين كيوز. هلا الفيرتشوال ماشين هي بالاخر فيرتشوال ماشين، لما بتبعت نتورك ترافيك لما يصير عنده كثير داتا اكيد راح يحطها في كيو معين، في سوفت وير كيو. اليوم نتورك داتا الجديده عم تيجي اوريدي فيها فيرتشوال فيزيكالي كيو، بيستخدموا الفيرتشوال ماشين اند ذس امبروف البرفورمانس تاعه، وبرضه امبروف في النتوركينج. صار عندنا فلكسبيليتي اكثر. الهايبر في سبورت لغايه 64 لوجيكال بروسيسور يعني منيح. وصار في عندنا شيء هلا رح نيجي نحكي عنه عن الانهانس جرين اي تي مع كور باركينج. كور باركينج فيتشر جديده في ويندوز 2008 ار 2 برضه رح نحكي عنها. هلا اللايف مايجريشن هي فيتشر في الويندوز 2008. كانت الويندوز 2008 موجود شيء اسمه كويك مايجريشن. كويك مايجريشن برضه كان بامكاني يكون عندي تو نودز، عندي فيرتشوال ماشين هي يعني كلاستر، تو نود ماسكينها وهذه كلاستر، كنت تقدر تنقلها من هذا المكان لهذا، من هذا النود لهذا النود. كانت هاي العمليه بتعمل دروب في الكونكشن لفيو سكند يعني او لغايه دقيقه، انه الكونكشن صار ديستركشن. لايف مايجريشن تقدر تسوي نفس العمليه، عندي نود 1 نود 2 هذول كلاستر وبيناتهم مشبوك الشيرد كلاستر فوليوم، هذا النوع من الشيرد ستورج، وفيرتشوال ماشين بتكون اب اند رننج على واحده من النود. احتجت انك تعمل مينتنس هون سو يو موف ات تو ذا اذر نود. هاي العمليه صارت تتم بدون ما تنقطع النتورك كونكشن. يعني لو واحد فاتح عندك فيديو عم بحضر فيديو على الفيرتشوال ماشين بيضل الفيديو شغال ما بيقطع. موف تو ذا اذر نود. طبعا هذه كثير مفيده في قضيه انه انا ما بدي دروب في الكونكشن. لود بالانسنج عندي على مستوى الباور على السي بي يو بقدر انقلها من هون من ماشين لماشين بدون ما حدا يحس انه في عندي مشكله. لو عندي تو نود وبدي اعمل انا ابجريد للميموري فباجي انا بعملها لايف مايجريشن على النود الثاني، بفتح الجهاز بحط الميموري بسكره برجعها عليه، بطفي الجهاز الثاني بحط ميموري بكبره، كلها بدون ما اي يوزر يحس بهذا الشيء الموجود. في الويندوز 2008 كان عندنا شيء اسمه كويك مايجريشن. في الكويك مايجريشن في الويندوز 2008 كانت كل فيرتشوال ماشين لازم تعملها لان، ايش بسموه لان على الثاني، يعني كانك اعطيتها فيزيكال ديسك. لما عندي تو نودز كان الديسك هذا الفيزيكال مثلا واحد من النودز هو الاونر تبعه فهو ماسكه. لما تعمل كويك مايجريشن كانت الويندوز شو تسوي؟ تعمل سيف ستيت للماشين، تعمل زي الهابرونايت تعملها سيف اوكي، بتخزن الميموري تاعتها على الشير تارجت، بعدين تنقل الفيرتشوال ماشين الكونكتيفيتي للجهاز الثاني وهلا كله بيعملها ريستارت وبتشتغل. سو هاي عمليه سيف وريستارت يعني كانت بتاخذ وقت، كانت بتاخذ هاي الدقيقه. بلس انه الديسك مشان الفيزيكال ماشين ياخذ الاونر شيب تاعته كانت بتاخذ هاي الدقيقه. في اللايف مايجريشن عملوا شيء اسرع من هيك. قال لك اول شيء شو بنسوي؟ بنعمل احنا الماشين تاعتنا بنخليها على التارجت وبننسخ الميموري بيجز عليها، بعدين بنصير نتاكد انه صار في تعديل على الميموري ولا ما صار. اذا صار بنرد ننسخه لغايه ما يوصلوا لمرحله معينه انه يكون عدد الميموري بيجز على الهوست الاصلي مش كثير اوكي. بعدين شو بسوي؟ بطفي الماشين هذه وبشغلها على الثاني وبشوف شو اللي تغير وبرد بنسخه. فصارت العمليه سريعه، ولانه باستخدام شيء اسمه الشيرد كلاستر فوليوم اللي هو سمح لتو هوست انهم يشوفوا نفس الديسك في نفس الوقت، ما في داعي انهم يعملوا ترانسفير للاونر شيب للديسك. ليش؟ لانه التو ماشينز اوريدي شايفين الديسك، فقللت من الوقت للترانسفير. اوكي. هلا هذا اللي هو الكلاستر فوليوم كلاستر شير فوليوم هو عباره عن نفس الديسك اللي كنت انت تعمل له شير في اي كلاستر بصير. الويندوز عاده اذا عندك كلاستر وبيناتهم هارد ديسك، هذا الهارد ديسك بيشوفوا 1 نود هذا تايم، يعني ما بيشوفوا 2 نود، بيشوفوا بس نود واحد. بس اذا بتعمل انيبل للكلاستر شير فوليوم بصير 2 نودز في نفس اللحظه شايفين الديسك.
فعمليه نقل الاونر شيب من one ماشين تو ذا ماشين ما في عمليه نقل. ليش؟ لانه اوريدي هو شايف الديسك. وهذا هو اللي استفادوا منه مايكروسوفت بانهم يعملوا ايش؟ اللايف مايجريشن اللي ما بتعمل اي ديستربشن في السيرفيس على الفيرتشوال ماشين. طبعا هذا اللطيف فيه انه هو ما له هاردوير ريكويرمنت معينه، يعني نفس اي هاردوير ريكويرمنت اللي كنت تستخدمها لاي كلاستر will be supported على الكلاستر شير سيرفيسز. بس هذا الكلاستر شير سيرفيسز فوليوم بيشتغل بس للهايبر في، يعني you cannot use it for other applications. او at least this is the official wording of Microsoft. قلت لك ما بتقدر تستخدمه لاذر سيرفيسز. طبعا هو برضه بيستخدم NTFS وبيشتغل على السان وما في داعي تعمل ريفورمات ولا شيء، يعني you can create big chunk of disk وتصير تحط عليها الفيرتشوال ماشين. هلا شو بصير عندك انت؟ كل السيرفرات تاعينك بيشوفوا نفس الستورج at the same time. And this is a big enhancement بالنسبه لللايف مايجريشن. اوكي؟ شو اللي بصير عندي انا؟ الويندوز سيرفر بيجي جوا بيخلق فولدر جوا السي تبعه جوا السي ويندوز اسمه فوليوم كلاستر شير فوليوم، وبصير كل ماشين انت بتعملها بتخلق لها سب فولدر جوا هذا، فصار فولدر جوا ملف، يعني ملف جوا فولدر شيء ريجولر للويندوز. اوكي؟ هلا الشغله الثانيه اللي هي قلنا الهوت اد اند ريموف. تقدر اليوم اي ماشين عندك تجد لها سبيس تيجي بتكون عليها هي سكازي ادابتر، you just go create a new VHD file، بتاخذ السيتنج تاع الماشين هذه properties add hard disk، you add the hard disk والماشين شغاله وعلى طول الويندوز بتتعرف عليه ويصير عندك ايش؟ هارد ديسك جديد. وهذا شيء كثير منيح، يعني انه انت ما بدي اني اطفي الماشين مشان اضيف عليها ستورج. اذا صار عندي انه لاك في الستورج او احتاج ستورج لقيتها اي كان اد والماشين شغاله. وطبعا هذه بتفيدك، يعني انه مثلا لو عندك اكسشينج سيرفر واحتاج تعمل ميل بوكس جديد ما بدك تطفي السيرفر، يو اد نيو ديسك بالحجم اللي بدك اياه، بتعمل عليه الداتابيس تاع الاكسشينج and you continue your work. nothing stops in your work. processor compatibility mode اللي عم بصير مرات ايش؟ عندي اليوم شريت اليوم بتعرفوا لما تيجي تعمل كلاستر يستحسن انك تجيب هاردوير ايدنتيكال، يعني سلوت بسلوت زي ما بقول. بس صار عندك مثلا انه اوكي واحد من النودز صار في فيزيكال بروبلم، سو رحنا شرينا نود جديد. النود الجديد غالبا راح يجيك ايش؟ في بروسيسور اجدد. يعني مش معقول انت بعد 3 سنين السيرفر عندك انك حتلقى نفس البروسيسور اللي كان عندك من 3 سنين، انتوا بتعرفوا هذا الشيء مستحيل تلقاه اليوم. فراح يجيك بروسيسور جديد. البروسيسور الجديد هذا بيكون فيه كابابيلتيز اكثر من البروسيسور القديم. لو جيت جربت تعمل مايجريشن ماشي من هون لهون حتعمل كراش. ليش؟ لان البروسيسور يعني فانكشناليتي اللي جوا تغيرت. مايكروسوفت شو عملت؟ تقدر تيجي انت على كل فيرتشوال ماشين وبتعمل فيها انيبل لشيء اسمه بروسيسور كومباتيبلتي. فلو عندي بروسيسور قديم جبت نود جديد بروسيسور جديد، باجي على فيرتشوال ماشين بقول له هاي بدي اعملها انا بروسيسور كومباتيبلتي. فالويندوز شو بتسوي؟ بتعمل زي بتلغي بعض الفيتشرز اللي تم اضافتها على البروسيسور بحيث انه يصيروا تو بروسيسورز يحكوا في نفس الليفل، وهذا بيسمح لك تنقل الماشين من one node to the other والعمليه هي تضلها سموثلي بدون ما يصير كراش للماشين او للهايبر في. هلا هذا البروسيسور كومباتيبلتي بيشتغل ما بين السنجل فيندر، يعني اي ام دي لاي ام دي، انتل لانتل. ما بتقدر يكون عندك بروسيسور انتل وهنا اي ام دي وتقول بدي استخدم بروسيسور كومباتيبلتي. You cannot do it. It's Intel to Intel, AMD to AMD. You cannot mix the technology. اوكي؟ هذه هي اللي هي كنا بنحكي عنها، يعني انه عندك انا لو جيت مثلا عندي بروسيسور هون كان في فيتشرز اكس واي زد وهذا البروسيسور فيه اكس واي بس، لو جيت عملت مايجريشن حيعمل فيل لانه البروسيسورز مش كومباتبل. لما بستخدم الفي ام بروسيسور كومباتيبلتي الويندوز شو بتسوي؟ بتروح يعني بس بتتفق انه اوكي انت عندك اكس واي هو عنده اكس واي معناته زد ما في داعي حدا يعرف عنها، نلغي الزد. فالفيرتشوال ماشين بتشوف بس الفيتشرز تاعين الاكس والواي، so you can migrate successfully لهذا البوست. بالنسبه للنتورك كارد اللي كان مختلف ما بس لا النتورك كارد لا هو ايش ثاني مثلا سكازي مثلا سكازي it wouldn't يعني ما راح تكون يعني this is a cluster. ما هو this is a cluster
اذا يعني هم اوريدي اثنينهم سكازي، انت يو ار مايجريتنج ماشين من هذا النود لهذا النود، وهم اوريدي سكازي، فاوريدي هم متفقين على النتورك، متفقين على نوع الستورج. الخلاف الوحيد اللي ممكن يكون عندهم ايش؟ الرام والبروسيسور. الرام هو مش مشكله، بس البروسيسور هو المشكله. البروسيسور كومباتيبلتي بس عشان تحل لك مشكله البروسيسور. اوكي this is how it works. انه السيرفر لما بيشوف different processors بيجي عليهم بيتفق على شيء هم متفقين بيناتهم، وبيلغي كل الفيتشرز الاديشنال. لانه البروسيسورز بالنسبه للفيرتشوال ماشين بتشوف التو بروسيسورز كانهم ايدنتيكال وذا سيم فيتشر سيت، حتى لو كان واحد فيه فيتشر اكثر خلص الويندوز ما بتشوفها وما بتستخدمها. وهذا اللي بخليه انه ايش؟ يقدر يعملها لايف مايجريشن، ويقدر يعملها كويك مايجريشن من one بروسيسور تو ذا اذر بدون ما يصير عندك كراش. هلا في اذر يعني معظم الامبروفمنت صارت في الويندوز، يعني هذول اللي شرحناهم احنا التنتين هم كانوا الامبروفمنت اللي ممكن تشوفه، اللي يو كان سي ات اند بلاي وذ ات وتشوفها في اكشولي غير موجوده. في اذر امبروفمنت، هذه الامبروفمنت انت ما راح تقدر تشوفها. مثلا عندي شيء اسمه سكند ليفل ادرس ترانزليشن. هلا انت الفيرتشوال ماشين اوكي، الفيزيكال ماشين بتعرف في الويندوز عندنا فيزيكال ميموري وعندنا بيجنج فايل اللي هو الويندوز بتحط فيه اللي هو التمبرري ميموري بيجنج. اوكي هلا الفيرتشوال ماشين نفسها برضه فيها ايش؟ فيها فيزيكال ميموري وبرضه فيها فيزيكال فايل، فيزيكال بيجنج فايل. صار عندي كانه مرتين، يعني انه ميموري بتدخل جوا بيجنج فايل، جوا فيرتشوال ماشين، جوا البيجنج فايل تاع الهايبر في. فصار عندك مرتين انت ترانزيشن للاناليسيس. البروسيسورات الجديده ضافوا فيتشر معينه اسمها سلات سكند ليفل اناليسيس ترانزيشن، اللي بيقدر الهايبرفايزر يستغلها بانه يعمل عمليه البيجنج باستخدام الباور اوف ذا بروسيسور نفسه. فحول هاي العمليه بدل ما تصير سوفت وير، لا صار يعني الفيرتشوال ماشين تقدر تستخدم فيتشر معينه في البروسيسور تساعدها في عمليه البيجنج والادرس ترانزيشن. بعدين صار عندي طبعا هذول يعني هذه فيتشر جديده في البروسيسورات الاي ام دي اسمها نستد بيج تيبل. سو اذا عندك سيرفر بتفتح على البايوس او تجيب هذا اذا عندك بروسيسور اي ام دي بدك تتاكد انه يكون في فيتشر اسمها نستد بيج تيبل اللي هي عباره عن السكند ادرس ترانزيشن تيبل، والانتل بسموها اكستندد بيج تيبل. لما بتشتري البروسيسور بتقول انا بدي اياه مثلا اذا كان انتل بدي اياه يكون سبورت الاكستندد بيج ترانزيشن، او اذا كان اي ام دي بدي اياه سبورت النستد بيج تيبل. البنفيت انه امبروف الميموري مانجمنت، ريديوس الميموري كوبيز، بتاخذ بيرفورمانس يعني اليوزج بتاع الميموري بقل من 5% لغايه 1% من التوتال ميموري تاعينك، يعني وبفيد كثير في الترانزاكشن لما يكون عندك مثلا فيرتشواليزد اس كيو ال سيرفر لانه عنده ترانزاكشنز عاليه. في شيء اسمه في ام تشيمني او تي سي بي اوفلود. تي سي بي اوفلود انه هلا لما انت بتبعت باكيت الفيرتشوال ماشين او الهوست ماشين بيبعت باكيت، هذا الباكيت بده يصير عليها يعني مانجمنت، في جزء من البروسيسور بده يقعد يعمل ايش؟ يعني عمليه بروسيسنج مشان يجهز لي هاي التي سي بي باكيت ويبكج لي اياها ويبعثها ثرو نتورك. النيو نتورك كاردز اليوم عم بيجي فيها هاي الكابابيلتي، عم بيجي فيها بروسيسور باور تسمح له انه بدل ما البروسيسور يشغل حاله في عمليه انه يبكج الباكيت اللي بده يبعثها، انه بيعملها ديليفري للنتورك كارد، والنتورك كارد هو اللي بيعمل ايش؟ عمليه البروسيسنج للنتورك تبعك. فطبعا بتعمل عليك ريديوس على قوه البروسيسور، تستفيد اكثر انت من الباور تاع البروسيسور. واللايف مايجريشن سبورت التي سي بي اوفلود، ويعني سبورتد وذيس از امبروف النتورك بيرفورمانس تاع الهايبر في. التي سي بي اوفلود كان بي اوفلودد في الفيزيكال على النتورك، وهي باي ذا واي باي ديفولت از ديسيبل. سو اذا بدك اياها لازم انت تروح تعملها انيبل، وبتعملها انيبل انت من النتورك كارد نفسه. يعني اذا بتروح على النتورك ادابتر اللي بيكون عندك تاخذ البروبرتيز تبعهم تيجي على النتورك ادابتر اللي موجود عندك وهون في الادفانس موجود عندك هذا الشيء اللي اسمه تي سي بي